السلام عليكم حبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم صحه جيده. وكيف العاده الا كنتوا جداد مرحبا بكم والف مرحبا، ولا كنتم من اهل الدار فراه الدار داركم. جيناكم اليوم بالحلقه 15 من مسلسلنا الشيق عيشه. كيف شفنا حبابنا في الحلقه السابقه ان الام ديال عيشه زهره شتاتها واحد الكخيزو طاحت كتموت. وهذه كانت صدمة للناس كاملين، لأنه حتى حد ما كان متوقع أن الأم ديال عيشة غادي توفى في المسلسل. هادشي اللي غيخلي مورا ان البنات ديال عيشة كلهم غادي ينهاروا، خصوصا عيشة ملي غادي تسيق الخبر لانها ما غاديش تقدر تشوفها ما والو. ايضا خديجة وبنتها الاخرى كلهم غادي ينهاروا، ما غيتلفوا ما يبقاو عارفين مساكن ما يديروا. غنشوفوا ايضا ان ريم غادي تحاول تسامح الاب ديالها، وخصوصا ان في البنات كامله غادي تبقى كتفكر هضره جداتها ليها. لانه وصاتها باش انها تصفي قلبها من جهه الخطيب ديالها ومن جهه الاب ديالها وتحاول تسامح ليهم. نمشيو دابا الاماني. الاماني اللي كانت كتحس براسها بوحدها، وكانت عندها واحد نقص الحنان من جهه الاب ديالها، الشيء اللي خلاها انها تثق في مهدي وتعتبره هو الاب ديالها، هو الزوج ديالها، هو الصديق ديالها. غنشوفوه من بعد بلي غيولي الاب ديالها ديما معاها، ديما حاضيها، ما غيخليش مهدي يقرب ليها نهائيا. هادشي اللي غيخلي مهدي يتعصب بزاف، لانه ما غاديش يقدر يرجع اماني لعندو. غنشوفو ايضا ان حتى علي ما غاديش ينسى الهضره ديال زهره جدة ريم، وغادي يمشي عند ريم ويحاول يهضر معاها ويعتذر منها. وغنشوفهم ايضا انهم غادي يرجعوا مع بعضياتهم كيف كانوا. ونمشيو لشفشاوني ونعيمه اللي غادي يتزوجوا، لان شفشاوني فعلا كيبغي نعيمه. غنشوفوهم في الحلقات الماجيه انه غيطلق وغادي يتزوج هو ونعيمه. غنشوفوا حبابنا ايضا ان خالد غادي يعتني ببناته بزاف وغادي يحاول يعوضهم على كاع داكشي اللي فات. وغادي يفاجئهم انه شرى الدار ديالهم، الدار اللي كانوا كبروا فيها وعاشوا فيها مع جداتهم وامهم، شراها باش يخليها لهم، لانه ملي غتخرج عيشه غادي يرجعوا البنات يسكنوا مع الام ديالهم. نمشيو دابا لسارة اللي غادي نشوفوها انها غادي تولي تقرا كيف بغات الام ديالها من الاول، وغادي تحاول تحقق للام ديالها الحلم ديال الام ديالها. وغنشوفها انها تولي كتقرا مزيان وغادي تتيا غير في قرايتها، وما غتبقاش تايها في دوك الصحاب اللي غيخرجوا ليها. حبابنا كانوا هادو معظم الاحداث اللي غيكونوا في الحلقات الجايه من مسلسلنا الشيق عايشه. نتمنى يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، وكيف العاده ما تبخلوش علينا بلا لايك ولا كومونتير ديالكم. بسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.